بسانتي اليوم مشاهدينا رح نحكي عن الحالة الأكثر شائعة عند أطفالنا اللي بتخلينا بسرعة نتوجه عند الطبيب، لأنه أوقات ممكن تتطور لحالة جدية. وعم بحكي عن السعال. لما أجساد أطفالنا الصغيرة بتعمل أصوات كبيرة، نحن كأهل أكيد بنقلق، لأنه ما بنعرف أي متى هالسعلة بتكون جدية. تفاصيل أكثر حول هالحالة مع ضيفتنا برحب بدكتور رانيا بالوكجي. رانيا زعيتر بالوكجي، أهلا وسهلا فيك دكتور، شرفتينا. حضرتك طبيبة أطفال، وكنا عم نحكي تحت الهواء قد ايه هالحالة شائعة، وهيدي يمكن السبب الرئيسي اللي بيخلينا نحن كأهل نتوجه لعندكم أطباء الأطفال. لما الولد بيسعل شو ما كان عمره، السعلة شو بيكون عم بيعمل بجسمه، شو عم بيصير حتى عم بيعمل هالصوت؟ السعلة هي جهاز الدفاع للجسم. يعني انت اذا تشردقتي او بلعتي شيء او فتشي جسم غريب على روايك، اول شغله انه بدك تسعلي. هالاطفال اذا كان بلغم من مناخيرهم نزل او تشردقوا او حيلا غبره فاتت، طبيعي تلقائيا بده يسعلوا الولد. اول ريفلكس، يعني اول بالغريزه بدهم يسعلوا. هلا الاصوات صحيح هي صوت عالي، ولكن الاصوات بتختلف، فبالتالي انواع السعلة كمان بتختلف. هلا هي الصوت بيكون ايام كثير جدي، لحسن الحظ انه السبب ما بيكون كثير جدي او خطر مثل ما الاصوات بتفرجينا، بس اسباب السعلة كثيره، وكل سبب له نوعيه صوت وله نغمه خصوصي. يعني صاروا الاهل حتى بيسمعونا على السلولار انه ابننا عم يسعل هيك، حتى نعرف ونقدر شو نوعيه يعني السعلة. بنقدر نعرف نوع السعلة من الصوت اللي بيعمله الولد. بالمبدا اكيد في عده اسئله بدنا نسالها كمان. خلينا نحكي شوي عن انواع السعلة. نعم. هلا اول سبب للسعلة واللي اكثر شيوعا هو الرشح، يعني التهاب بالمجاري التنفسيه العليا، ان كان بالمنخار، بالانف، بالحنجره، للقصبه الهوائيه قبل ما نوصل للروايه، واللي هو الرشح العادي مع حراره خفيفه، مع شريان بالانف، يعني بيكونوا مش عم يلحقوا بضلوا يشرشوا الاطفال، وسعال خفيف بالمبدا. بننزل كل ما نزلنا شوي في عندنا التهاب بالقصبه الرشح هو مركز هون بالراس، بالعالي، يعني بالمنخار، بالجيوب الانفيه، باللحميات يلي ورا التم، لا اسفل للحلق. نعم. وبننزل لتحت للقصبه الهوائيه، كمان في يكون عنده التهاب بالقصبه الهوائيه اللي هي وين؟ ورا الرقبه، هون بالرقبه، وبتعطي صوت كمان مختلف بنحكي عنه بعد شوي. بننزل على الروايه حتى، والقصبه اللي بتودي على الروايه اللي هي تحت القصبه الهوائيه كمان ممكن تلتهب لنوصل لالتهاب الرئه. هيدا عم نحكي بالمجاري التنفسيه، بس في يكون الطفل عامل التهاب بالاذن كمان، يعني ممكن خارج يسبب سعلة. أكيد. نعم، ممكن يعمل سعلة، فينا نحكي بعد شوي ليه. نعم. وفي يكون عنده اسباب ما خاصه بالجهاز التنفسي، في يكون عنده الريفلكس، يعني الارتجاع المريء، الاكل عم يرجع من معدته وعم بيسبب له سعلة. ولا في عده اسباب كمان، بس مش كثير شائعه، انه تك بيكون عنده مثل عادي. نعم. الطفل بده بحس انه في شيء عم بيشحرق له نفسه وبيسعل، بس هو انفاكت ما في شيء ثاني، يعني بيكون يا عادي يا مثل تك، مثل ما الواحد يعني بيعمل بعيونه او بيعمل بهز براسه. في اطفال بيسعلوا كمان. وفي كمان السعلة الناتجه عن الحساسيه، طبيعي هيدي ضمن الروايه او ضمن القصبه الهوائيه. في يكون مش التهاب، ممكن يكون تحسس على نوع معين، على ماده معينه. العوارض اكيد هي انه السعلة اوقات بترافقها حراره بدرجات مختلفه. مثل ما كنا عم نحكي، نوعيه السعلة بتختلف. يعني اذا رشح عادي رح تكون سعلة بحسوها شوي فيها بلغم، خفيفه مش كثير قويه، بتكسر، يعني بتكسر بالجهاز التنفسي العالي. يعني ليش بتكسر؟ هون بيكون صار في ميوكس، لانه في بلغم، الطفل عم يشر مناخيره، هالبلغم بده يرجع لورا تمه، يعني عم يبلعه بسقف الحلق، بده يبلعه او بده يظهره، يا بده ينفخه من قدام او بده يبلعه لورا، لانه بيزعجه جسم غريب. هيدا نعم. بلغم بده يسعله تلقائيا، يعني رده الفعل انه بده يسعله. هلا اذا نزلنا للقصبه الهوائيه، من وين مصدره دكتور بالوكجي هالبلغم؟ هذا فيروس فات على قلب الجسم. يعني بيكون مصدره، يعني ببلش منين؟ من الراس، من الانف، من الجيوب الانفيه. هي نعم. دائما في يعني بتراكم هون اكزاكتلي، في ميكوزا، يعني في طبقه بتغلف الجيوب الانفيه من قلبها، واللحميه، يعني الادينويدز، هدول بيكونوا ورا التم، هدول جهاز المناعه عند الطفل. والجيوب الانفيه بس لحتى يفوت الغبره او يفوت فيروس ايفن على على هالطبقه اللي مغلفه الجهاز التنفسي، الساينسز، بصير الجسم يفرز جلوبول، كريات بيض عم بدافع
عن ضد هالجسم الغريب، هذا كله بجمع بلغم بصير يفرزهم، والدم عم بيجري بسرعه على هالمنطقه لحتى يحارب هيدا يعني هو هي الميوكس او البلغم هو علامه انه المناعه عم تشتغل لمحاربه هالجرثومه، يعني لانه الدم عم بيجيب هالكريات البيض القويه على المنطقه لحتى يحارب، كمان بيصيروا مفتحين كل الشرايين، مشان هيك كل المنطقه بتصير معبيه ومحقنه. نعم، يعني هيدي ردة فعل على انه نتخلص من هالتراكمات. يعني الفكره انه نسالهم، او الاطفال المشكله ما بيعرفوا ينفخون لبرا، مشان هيك بيزعجون، ما بيعرفوا ل7 8 سنين انه ينفخوا مزبوط، مشان هيك بيأثر على التنفس. اكزاكتلي، بيبلعون لورا وبصيروا يضلوا يعملوا لهم اريتاسيون، يضلوا حاسين انه المنطقه مزعوجه، بدهم يسعلون لهالافرازات. نعم. بدنا ناخذ وقفه قصيره دكتور ومنفوت اكثر بالتفاصيل. نرجع للسانتي مع الدكتور رانيا بالوكجي. موضوعنا هو السعلة عند الأطفال. عم نحكي عن أنواع السعلة دكتور بالوكجي. نعم. بلشنا بالرشح، بننتقل للزلعين، القصبة الهوائية. يعني كمان كثير سبب انه يفيقونا الاهل بالليل، لانه الالتهاب القصبة الهوائية بيجي فجأة، يا مزعج كثير، مزعج كثير، يعني بتفزعهم للاهل. هي كنا عم نحكي انه سعلة اكبر من شكله للطفل، بس السبب اجمالا بسيط، يعني بمعظم الاحيان حيلا تحسس بالقصبة الهوائية او لارينكس بسموها، او اذا فيروس فايت على القصبة الهوائية. كمان جهاز المناعة عند الجسم عند الطفل بده يدافع، بتتقلص القصبة الهوائية. يعني اذا كان بتفتح مثلا هالقد بتصير اضيق. نعم. بصير الطفل هو ما بيقعد يقدر يتنفس، في صعوبة بالتنفس، وسعالته بتصير مثل النباح، يعني سعال الديبي بنسميها. نعم. بيقوم الطفل عم يسعل خصوصا بالليل. هون سعلة ناشفة، ما في بلغم مثلا عم بيحاول يتخلص منه، مثل باردون، يعني مثل الكلب عم بينبه تنبيحه بتصير، بسموها السعال الديبي، مع النباح. نعم. يعني صحيح. تعرف بهيدا. فحلها بسيط، مع انه الصوت كثير مزعج. نعم. بس هي المشكله بسيطه، والاهل دائما بيعملوا بانيك اول مره مرتين، بعدين بيتعودوا عليها. بننزل للرئه. القصبة الهوائيه اللي تحت، يعني البرونكاي، فيها تكون برونشيت مثل ما كلهم بيعرفوا، واكثر الايام هي يعني التهاب فيروس بيكون. سعلة فيها تكون غميقه، فيها تكون بتبلش ناشفه، فيها تصير بعدين فيها بلغم لانه بلش الجسم يدافع وصار في افرازات اكثر. حراره فيها تكون عاليه وفيها تكون منخفضه، تختلف حسب قديش درجه نعم. الاختلاف الفيروس، قديش درجه الانفكشن. هلا بنوصل للروايه، بس تصير التهاب بذات الرئه، بنحس انه الطفل حرارته عم تعلى، ما عم توطى، يعني بنحس بتغير يعني بحاله الطفل. اكزاكتلي، يعني بطل ياكل ويشرب مثل قبل، صار تعبان، بضل يحب يروح ينام، سعلته كثير مزعجه. يعني هن فايتين بنقدر نعرف انه هيدي سعله تحت صارت، ما بقنا سعله هينه. نحن كأهل لازم نقدر نفرق بين انواع السعله. هلا اكيد من اول مره مش رح تقدروا، مع التجربه. اكزاكتلي. ودائما ولا مره بتكون سعله نوع واحد، يعني بتكون ايام كثير مختلطه، فجاه بيقولوا لنا سعله ناشفه، بعد شوي بتطلع سعله بلغم. يعني يمكن بنفس الوقت سعله بتبلش ناشفه بتصير بلغم يعني نفس اللحظه. نعم. لانه ممكن تبلش بمحل تنتهي لمحل. نعم. تتحول لشيء ثاني او تنتهي بمحل ثاني. التهاب الاذن دكتور بالوكجي كيف ممكن يسبب سعله؟ هلا في عصب موجود كمان بالقصبة الهوائية، مادد على اللايننج تبع الديني، يعني كمان مغلف الاذن. حيلا بلغم بقلب الديني، او حيلا مثل جسم غريب بقلب الديني، او بلغم من ورب اذا التهبوا الجيوب الانفيه وسكرت المجرى اللي بنفس الديني. يعني السبب ممكن يكون والعارض ممكن يكون هو سعله بسبب التهاب الاذن. نعم. وبيبقى احد الاسباب حساسيه. طبعا نحن كيف نقدر نفرق بين انه سبب مرضي او سبب مجرد حساسيه؟ هلا بدنا نطلع بالعوارض المصاحبه لهالشغله وبتوقيت السعله. يعني بس يكون رشح عادي، الطفل بيكون عم بيسعل بالنهار لانه المناخير عم بيشره وعم بيجرب يبلعهم لورا، وممكن يكون عم بيسعل بالليل لانه هو نايم، كمان كل الافرازات بالمنخار بنلاحظ انه بتزيد بالليل اوقات. مزبوط، لانه كل افرازات الانف والجيوب الانفيه كلهم عم بيرجع يبلعون، عم بيعلقوا بقلب التم او قفا الحلق، مشان هيك بجرب يسعلهم الطفل. هلا هي بتكون فيها شويه بلغم. اذا سعله لاحظوا الاهل انه الطفل هو ماشي بالنهار بيكون ما عم بيسعل، بس يركض او يعمل اي افور عم ببلش يسعل، هون ساعتها بده يبلش يفكروا ممكن تكون صارت حساسيه. اذا ما في رشح وما في حراره والطفل بصحه جيده، دائما كل يوم بالليل عم بيقوم عنده سعله، فيها تكون ناشفه، فيها تكون فيها بلغم،
وتفيقه يعني مزعجه بالليل، كمان لازم يفكروا بالحساسيه. ويقتضي التنويه انه الحساسيه فيها تكون حساسيه انف فوق، يعني رينيت اللي هي بتجي موسميه على الربيع او على تغير الفصول او على البولن او حتى على الدخان اذا بيت مدخنين او في اراجيل او روايح. فيها تكون ربو، والربو في يكون الاسباب نفس اللي حكينا عنه، تغير الفصول او سقعه او اكسرسايز يعني او اي مجهود، نشاط رياضه او يطلع درج او يركض شوي صغيره، يمكن ببلشوا يسالوا الاطفال. مش دائما الربو بيكون في صفيره. الاهل بيقولوا لنا مش عم بيصوفر صدره، هالشيء مش مزبوط، لانه نص الاطفال شو يعني صفيره يعني الطفل الروايه معبيين بلغم، معبيين انه مش بس معبيين بلغم، القصبة الهوائيه الرفيعه بقلب الروايه بتضيق مجاري وبتسمك وبتسمك يعني اذا بيكون التيوب الميكوزا بتسمك، يعني عندنا حالتين، الميوسكل بتضيق بتتقلص والميكوزا بتسمك، فبجرب الجسم يسعى لحتى يخلي الهواء يفوت مزبوط. مشان هيك نحن وعم نتسمع على السماعه عم نسمع صفيره، وخاصه مع الزفير بتبين. بس الاهل ما رح يعرفوا انه في صفيره اجمالا الا اذا بتكون كثير قويه ومسموعه بالاذن او بدها تنسمع بالسماعه. الاسباب هي يا اما فايرال يا اما بكتيريا. مزبوط، اجمالا هي بتبلش اجمالا فايرال يعني بتتحول لبكتيريا. اكثريه الاحيان هيك بتبلش، الا اذا بكتيريا فيرولانت والعدوى مبلشه بكتيريا. قد ايه لازم ننطر قبل ما نتوجه لطبيب او قبل ما نلجا لدواء معين؟ هلا مثل ما كنت عم تساليني عن دواء السعلي عند الاطفال، يعني اكثر سؤال شائع. اجمالا تحت عمر ال6 اشهر مش محبذ نعطي دواء سعلي للاطفال، الا اذا كثير السعلي عم تزعجه للطفل، مش عم تخليه ينام. واذا بدهم يعطوا الاهل مفضل دائما يسالوا طبيب الاطفال، لحتى اذا اضطر يعطي دواء للسعلي تكون الدوز مضبوطه لوزن الطفل. كثير عم بدوروا على هالموضوع، اكيد بتعرفي بهالفتره، لانه صار في حالات وفاه حتى بالولايات الامريكيه المتحده من دواء السعلي اعطوه بشكل خاطئ. مشان هيك قلنا دائما حتى سحبوه من الاسواق الامريكيه. في ادويه انسحبت، خصوصا الادويه ان كان بتخدر لحتى تهدي السعلي، اذا السعلي كثير ناشفه وعم تزعجه للطفل. شو بتعمل بجسم الطفل بالاخص؟ بتشتغل على الدماغ لحتى السنتر تبعه السعلي بتنيمه، يعني بينام السنتر تبع السعلي، بس بنفس الوقت ما بدنا كمان عضلات التنفس تتخدر او الطفل مزبوط بتخدر جسمه، بصير عندنا ضيق، بصير العضلات مش قادره تتنفس والجسم الروايه مش عم تفتح مزبوط. هلا في كمان الادويه الثانيه اللي بتذوب البلغم، دائما بنقول انه احسن دواء للسعلي هو شرب السوائل، يعني هن احسن دواء ليذوبوا البلغم وليصير انه قادرين يطلعون. يعني هون هدفنا انه نتخلص من البلغم، نذوبه يخليه يصير ارق اذا كان سميك لحتى يصير رقيق وقدر ما يعبي جراثيم اكثر ويصير هين التخلص منه، يقدر يقدر الجسم دكتور بلوجي يقاوم هالحاله او السعلي او الميوكس من دون دواء؟ منذ الازل في السعلي وما كانوا يموتوا كثير بسبب السعلي. يعني الافضل انه ننطر، خاصه اذا ما في حراره، اذا ما في حراره، واذا السعلي ما زعجته للطفل. في انواع سعاليات ما بتخليهم يناموا للاولاد، صحيح. يعني بضلوا كل الليل عم يسعلوا وبيجي وراها استفراغ، يعني بيسعل من قويه السعلي بيقوموا بيستفرغوا مره واثنين وثلاثه بالليل. هون دائما يستشيروا طبيبهم، في يعطيهم دواء المناسب لحاله الطفل بالدوز المناسبه، ما ياخذوها من شو هو اكسبكتورنت يعني تنفك البلغم حسب شو بيكون نوعيه السعلي، اذا سعلي ناشفه او اذا سعلي فيها كثير بلغم، بيقدر الطبيب وشو سبب السعلي، اكيد بيكون صار يعرف المريض شو عنده، يعني بيكون مريضه وعارف شو الهيستوري تبعه له، اذا طفل عنده ربو ولا طفل عنده حساسيه انف بيعطيه الدواء المناسب. اذا كان كثير في تحقن بالمناخير يمكن يعطيه شيء ليخفف الاحتقان كمان. يعني بدها تكون ادويه السعلي الطبيب واصفها وبدوز معينه، مش هن يوصفوها من عقلهم. عند تحديد اذا فيروس او بكتيريا، هل في حاجه لانتيبيوتيك؟ اذا بكتيريا والطفل تعبان اكيد مفضل ينوصف انتيبيوتيك. يعني هي بنرجع بنحكي عن العوارض، يعني دواء سعلي لوحده ما بيكفي بهيك حالات، بده يكون كثير مناعته قويه. في ينطروا اذا الطفل نشيط وعم بيلعب ومحرور شيء بسيط بتنطر القصه، يعني ما في شيء ارجان. هلا اذا السعلي قويه كثير، الحراره كثير عاليه والطفل تعبان، اكيد بدهم يتوجهوا عند الطبيب. يعني ما بينطروا حتى امرار من اول يوم، ما بنقول لهم انطروا يومين ثلاثه، بيعرفوا الاهل ما بننطر حتى هالوقت. اذا يعني الطفل تعبان عاده اذا نشيط الطفل وعم ياكل وما مأثره على روتين حياته فينا ننطر. في حال كانت في سعلات وحرارات، حراره مع السعلي على شو بتدل؟
فيها تكون فيروس، مش بالضروره بكتيريا. بس اذا الطفل مهدود حيل ومش عم يقدر يقوم، نايم كل الوقت، يعني الطفل عاده كثير عنده احتمال للحراره وللامراض، يعني بتكون حرارته 40 وعم بيكون عم بيلعب وعم بينطنط. نعم. نحن نتفه حراره بتهلكه للاديل، دائما الاحتمال اكثر عند الاطفال، الثريشولد للسخونه اعلى عند الطفل. فالاهل صاروا بيعرفوا اذا الابن او البنت مش منيح، يعني ما حاسينه مثل ما هو، مش عم ياكل، مش عم يلعب الروتين تبعه او عم بضل نايم، الافضل دغري يتوجهوا عند طبيب الاطفال. نعم. لما بتكون الحاله سببها الريفلكس عند الولد، نعم. كيف بنحددها؟ كيف بنشخصها؟ بتكون أكثرية الأحيان هو ونايم الطفل مستلقي على ظهره، وخاصة بعد الوقعات، يعني بعد الوجبة إذا شارب الحليب ونايم على ظهره. طبعا إنه الحليب سائل والريفلكس سبب موجود عند كل الأطفال، بس يبلش يعمل عوارض، يعني عم بيعمل سعلة متكررة، ساعتها بده علاج. يعني اذا الطفل مفحوص ما في التهاب لا بالاذن ولا بالجهاز التنفسي ولا في سبب ليكون عم يسعل، دغري بدنا نفكر كمان انه ممكن يكون عم بيعمل ريفلكس. وعلى اساس قديش حديه هالسعله او هالعوارض بده يقرر الطبيب اذا بيتدخل بالعلاج او لا. سؤال اخير، ما بعرف اذا هو من المفاهيم الخاطئه حول السعله، هل المشروب البارد بيسبب سعله؟ هلا في الناس عندهم حساسيه على الزلاعيمهم بسبب السعلي. ممكن في كثير ناس اذا بس يشربوا، هذه صارت الرجيك مش فيرال، ممكن تعمل سبازم على الزلاعيم، يعني كمان جهاز الدفاع زايد شوي عن حده وتسبب سعلي. نعم. شكرا لك دكتور رانيا زعيتر بلوكشي، اهلا وسهلا فيكي وشكرا لهالمعلومات القيمه. هذه كانت حلقتنا لليوم من MTV لايف. مشاهدينا، مواضيع منوعه، ضيوف من عده مجالات شاركونا خبرتهم واعطونا من وقتهم. موعدنا بيتجدد معكم بكره بنفس الوقت. باي باي.